المتحف القومي للحضارة موجود حكايات من آلاف السنين. الحكايات دي هحكيها لكم في كنا وكان. طول الوقت أحيانا بنفكر هو المصري زمان كان بياكل إيه؟ ولما أقول لكم زمان ده معناه زمان قوي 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 أيام قدماء المصريين. عشان تعرفوا كانوا بياكلوا إيه وبياكلوا إزاي، تعالوا معايا في المعرض المؤقت اللي موجود في المتحف القومي للحضارة. ده نموذج لمائدة قربان. كل المقابر حاجة أساسية اللي يكون في بيكون في مائدة القربان. مائدة القربان دي بيكتب فيها كل الأكل اللي هو نفسه يكون موجود معاه في العالم الآخر، بيكتب كمان الأعداد بتاعته، يقول أنا عايز عيش، عايز فخد، طور، عايز كل حاجة هو عايزها بيبدأ يكتبها علشان خاطر تجيله في العالم الآخر تاني. كمان كانوا بيغسلوا ايديهم قبل الاكل. اتفضلوا معانا. ده الاكل اللي كانوا بياكلوه. كان عندهم زبيب، وكان عندهم بلح، وكان عندهم رمان، وكان عندهم دوم. على فكره احنا كمان بنحب اللحمه والفراخ من زمان، فكان عندهم بط، وكان عندهم وز، وكانوا عندهم سمك. والسمكه اللي احنا شايفينها دي قشر بياض. زي المصري القديمه كان بياكل، كان بيشرب. اشهر حاجه موجوده كانوا بيشربوها هي الجعه. هنا ده كان بينظف الاواني، ودي مجموعه من الاواني اللي ليها غطيان ومختومه، وده معناها ان هو كده محافظ عليها. بنعرف امتى اذا كان الاناء ده اتفتح قبل كده ولا لا، لما الختم اللي فوق ده او الغطا بتاعه اللي هو معمول من الطمي بينكسر. ده بقى نموذج لإناء ما اتكسرش، لسه موجود ومختوم. المصري القديم كان بيختم كل حاجة علشان يقول لك إن الإناء ده الحاجة دي اتفتحت ولا لأ. كان بيحط طين وينشفه على المكان اللي بيتقفل منه، وبيعمل عليه ختم. الختم عادة بيكون باسم صاحب الحاجة نفسها. ولاعة. معاك ولاعة؟ كانوا معاهم ولاعة، وكانوا بيولعوا بيها، وكانوا بيشعلوا بيها النار. الولاعة دي ليها تكنيك خاص جدا، ان هم عندهم الثقوب دي بيحطوا فيها الراتنج ده مع الاحتكاك بيديهم الشعلة اللي هم ممكن يشعلوا بيها الموقد بتاعتهم. ده الموقد بتاعهم، ومحطوط عليه اكتر من اناء. يعني كده نقدر نقول بوتاجاز بثلاث عيون زي دلوقتي. بس دي نموذج للبامية. وده المفراك اللي هنلاقيه عند الجنوب تحته في الصعيد، بيعملوا بيه البامية الويكة، وبيعملوا بيه كمان الملوخية. يا جماعة احنا ما اتغيرناش.